السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. كي دايرين خوتي خواتاتي؟ لاباس عليكم؟ هانين؟ اموركم مزيانه؟ احوالكم طيبه؟ الحمد لله. كنتمنى خوتي خواتاتي تكونوا بخير وعلى خير وبصحه جيده ان شاء الله. اليوم خوتي خواتاتي غادي نشترك معكم وصفتين جد رائعتين. هاد الوصفتين تيقويو المناعه وتيمنعوا انتشار العدوى في البيت، وكذلك تعالجوا الزكام وكيعالجوا انسداد الانف والصدر، كذلك تيتسرح الا كان ضيق في التنفس، وكذلك تيحيدوا داك الالام اللي تيكون في المفاصل وديك الرعشه والالام تاع الراس. المهم خواتاتي وصفتين جد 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 رائعتين فيهم مزايا عديده وغادي تجربوهم خواتاتي واكيد غادي تشكرون عليهم. خواتاتي وخوتي الله يجازيكم بخير اللي اول مره كيزور القناه يشترك معايا في القناه، والله يجازيكم بخير. بارطاجيو هذا الفيديو على نطاق واسع باش يستافدوا منه جميع الناس، وما تنساونيش خوتي خواتاتي ديروا لي واحد لايك الفيديو، الله يرحم الوالدين. غادي نبداو مع الوصفتين. بالنسبه خواتاتي الوصفه الاولى اللي كتعالج الام المفاصل والرعشه وكتعالج الزكام ديال الصيف هي هاد الوصفه تاع البرتقال. هانتوما خواتاتي غادي نشدو البرتقال، غادي نعصروه، غادي نحتاجو غير العصير ديال البرتقال. بسم الله. كيف ما كتشوفوا معايا خواتاتي، من بعد ما كنعصر هذاك العصير تاع البرتقال، المهم خذوا 3 البرتقالات ولا 2 برتقالات. البرتقال قد ما مزيان لانه غني جدا بفيتامين سي، وكيف ما كتعرفوا فيتامين سي راه تيقوي المناعه وتيحارب الزكام. غادي نديروا خواتاتي شويه تاع سكينجبير، راس المعلقه تاع سكينجبير في 3 ديال البرتقالات او 2 ديال البرتقالات ونص. كيف ما شفتوا كنت حاطه انا 2 ونص لان النص خاذوا ليا ولدي كليه. هانتوما خواتاتي غديروا واحد شويه تاع سكينجبير، كان عندكم سكينجبير طري من الاحسن حكوه واحد شويه وديروا منه. كان عندكم سكينجبير هذا غبره غير ديروه حتى هو مفيد وكيوفي بالغرض، خاصه الا كنتو طحنتوه في الدار على يديكم. غادي نديروا خواتاتي هنا نصف ملعقه ديال القرفه، نصف ملعقه ديال القرفه. كانت عندكم عواد ديروا 2 عويدات، كانت عندكم مطحونه طحنينه على يديكم ديروا هاد نصف ملعقه صغيره. كنفضوا خواتاتي هاد عصير البرتقال وتنديروه على النار وتستمروا معاه بالتحريك بحال هكذا، ما طيبوش غير دفيوه على ما كتذوب فيه هذيك القرفه وتيذوب هذاك السكينجبير. خواتاتي ما تسخنوش بزاف، غير دفيوه غير يدفى بحال كيف ما كتشربوا اتاي، لان ملي كتسخنوا البرتقال كيزيد المفعول ديالو كيتضاعف، وداك فيتامين سي تيولي كيعطي واحد النتيجه بسرعه وكيعالج لكم هذاك الالام تاع المفاصل بسرعه، والالام اللي تيكون عندكم والرعشه والانسداد الانف وكلشي خواتاتي تجربوه وردوا عليا. المهم خواتاتي غادي نطفي دابا النار. خواتاتي بالنسبه للمشروب ها هو وجد دابا تيكون دافي بحال كيف ما كتشربوا اتاي. غادي تاخذوه وهو دافي، ضروري تاخذوه وهو دافي، ما تاخذوش حتى يبرد. شفتوا اللون ديالو خواتاتي ها هو تغير. بالنسبه لهذا الكاس خذوه كامل، ويستحسن تاخذوه في الصباح، ما ديروه في العشيه. في الصباح كيما تفطروا خليوه واحد شويه وخذوا هذا الكاس. غادي تنساو الزكام وغتنساو الالام تاع المفاصل وغتحيد لكم كلشي خواتاتي. هذيك الرعشه اللي كتكون والام المفاصل اللي كتكون وما كتقدوش تنوضوا، وغادي حتى الانف ديالكم غيتسرح، ما كيبقاش انسداد في الانف. انا نعطيكم خواتاتي الوصفه الثانيه حتى هي كترد الشم وكترد الذوق، يعني الشم اللي كيمشي، حاسه الشم اللي كتمشي وحاسه الذوق. هذه هي الطريقه اللي كندير باش كترجع ليا حاسه الشم وحاسه الذوق. وانا غالبا اخواتاتي اقسم بالله العلي العظيم ما تيجينيش الزكام لا في الصيف ولا في البرد، لانني دائما كنشرب هذا البرتقال. كندير فيه القرفه مره 2 مرات في الاسبوع ولا 3. بقاو ديروها خواتاتي واستمروا معها نتوما ووليداتكم الازواج ديالكم والاطفال الصغار والكبار كلشي. تبقاو ديروا هاد
هذا المشروب ما غاديش يخلي الزكام يجيكم مره والالم في المفاصل وكلشي هادشي والسخانه وكلشي اللي كيعاني منه الانسان ما كيبقاش يجيكم خواتاتي. غادي ندوزو خواتاتي الوصفه الثانيه. بالنسبه للوصفه الثانيه خواتاتي كتاخذوا واحد البصله حمراء بحال هكا، كتقطعوها بالقشور ديالها، هي بالقشور ديالها بحال هكذا. هانتوما ديروا بصله ضروري تكون حمراء، لان البصله الحمراء جد مفيده مع بزاف الحاجات وكتطهر حتى البيت. بالنسبه لهاد الخليط اللي غنصايب لكم راه طهروا به حتى البيت ديالكم باش ما تنتشرش فيه العدوى وما تعاديوش بعضياتكم بهذا الالم ديال الزكام وهذا الالم اللي تيكون كيجي صعيب. هذا الزكام تاع الصيف كيجي صعيب بزاف. المهم خواتاتي بالنسبه ليا درت هنا البصله، تزيدوا شويه ديال القرنفل، تقريبا 10 حبات 12 حبه اللي بغيتو خواتاتي. يمكن لكم تزيدوا حتى 20 حبه ديال القرنفل، زياده الخير خيرين. وكذلك خواتاتي غادي ندير واحد شويه تاع الزعتر. هانتوما خواتاتي كديروا شويه تاع الزعتر ضروري، لانه الزعتر جد مطهر للجيوب الانفيه. وغادي نزيد خواتاتي الماء خواتاتي غير من الصنبور، وغادي ندير هذا الخليط باش يغلي. وكيف ما كتشوفوا معايا خواتاتي هنا ها هو هذا المغلي اللي غادي نطهروا به الجيوب الانفيه وغنطهروا به الانف ديالنا. وكذلك غادي ناخذوا منه مشروب، ها هو تيغلي، غادي نخليه يغلي مده 15 دقيقه ومن بعد غادي نطفي عليه. وهانتوما معايا خواتاتي من بعد ما كيغلي خواتاتي هذا الخليط وكنخليوه حتى يولي دافي، ما يبردش تماما، كيولي دافي تيطلق هذا الماء هذا اللون. غادي تاخذوا 3 المعالق من هذا الماء 3 المرات في النهار. خذوهم فوق ما بغيتو، خذوا 3 المعالق شربوا 3 المعالق. كتهزوا الملعقه الاولى كتشربوها، الملعقه الثانيه، الملعقه الثالثه، وكديروه اللي بقى لكم بالليل كديروه عباره عن بخار. كتديروا واحد الفوطه وكتعاودوا تغليوه حتى كيبقى داك البخار تيطلع، وديروه لدوك الجيوب باش يسرح لكم الجيوب الانفيه. ديروه استنشقوه مزيان، او خذوا منه شويه ديال هذا الماء منه وديروه بحال هكا تسوداو وطلعوه مع الانف ديالكم 3 المرات ولا 2 علاش ما قديتوش تستنشقوه غير عبر الهواء. وكذلك طهروا به البيت ديالكم اللي بقى، غليوه مزيان، ديروه فوق واحد البوطه صغيره وخليوه تيغلي مزيان، وداك البخار ديالو تيطهر المنزل كامل، تيطهر الدار كامله. دوروا به في البيوت كاملين باش كيتنقى داك الهواء. وبالنسبه لدوك الناس اللي كيكونوا مرض وتيعطسوا ما تيعاديكم ما حتى شي حاجه. خواتاتي خوتي الا خديتو هاد الوصفه 3 ايام غترجعوا لاباس عليكم، غتلاحظوا الفرق من نهار الاول. 24 ساعه صافي غادي تبراو ما يبقى داركم والو، ولكن خذوها لمده 3 ايام. هاد الوصفه والوصفه اللي قبل منها غتهناو من الالم المفاصل، غتهناو من انسداد الانف، غتهناو من كل شيء. الاعراض اللي كتجيكم ما زويناش والحمى وكل شيء غتهناو منه. كنتمنى خواتاتي يعجبكم هذا الفيديو وين على رضاكم. وإلا عجبكم خواتاتي الفيديو ما تنساونيش من الاشتراك، والله يجازيكم بخير. بارطاجيو هذا الفيديو على نطاق واسع باش يستافدوا منه بزاف ديال الناس اللي مرض. وشكرا والسلام عليكم الى فيديو قادم ان شاء الله.